السلام عليكم. المهم في هاد البارتي هادي نحاول ندير واحد جوج ديال لي زيكزامبل باش اننا نفهموا مزيان الحلول ديال المعادلات بالدرجه الثانيه. بالنسبه للمثال الاول هو هذا. دونك كنحطوا المعادله المميزه ديالو، يعني او كاري زائد ار زائد واحد تساوي صفر. دلتا ديالنا اش كيساوي؟ هو بي اس 2 ناقص 4 سي، يعني واحد ناقص 4 في واحد في واحد اللي هي ناقص 3. ممكن نكتبوها هي اي جذر 3 او كاري. اذا الحل الاول عندنا هو ناقص بي ناقص واحد ناقص جذر دلتا، يعني الجذر ديال هادشي هي اي جذر 3 على جوج في ا جوج في واحد اللي هي جوج. دونك غتعطينا ناقص واحد على جوج ناقص اي جذر 3 على جوج. اذا الحل الثاني R2 كيساوي هو R1 بار، يعني هاد البلاصه تولي زائد وصفر. مزيان، هذا هو الحل ديالنا. اذا الحل ديال المعادله التفاضليه x دو تي غنكتبوه هو اش، بما انه دلتا صغر من صفر يعني نستعمل القاعده هذه، هي لاندا فاش كوسينوس البارتي ايماجينير يعني الجزء التخيلي جذر 3 على جوج في تي زائد مي واحد الكونستانت سينوس الجزء التخيلي في تي كلشي اكسبونونسيال اش، يعني الجزء الحقيقي اللي هو واحد على جوج في تي. مزيان، دابا يبقى لينا نجبدو لي كونستانت. عطاونا هاد الاكس دو زيرو كتساوي واحد و اكس بريم دو زيرو كتساوي واحد. نعوضو اكس فاش تي كتساوي صفر، غنعوضو هنا هي لاندا كوسينوس اش صفر، لانه تي في هادشي راه صفر، صفر في هادشي صفر، زائد مي اش سينوس صفر. وهادشي اكسبونونسيال زيرو راه هي واحد، يعني نضربو في واحد. حنا عارفين بلي سينوس صفر هي صفر، غتخلي لنا غير هادي كوسينوس صفر هي واحد، يعني لاندا في واحد هي لاندا. واش كيساوي هادشي؟ واحد، يعني كلشي هادشي راه كيساوي واحد. اذا لاندا كتساوي واحد. مزيان، نجبدو مي ديالو لنا اكس بريم دو زيرو كتساوي واحد. غنحسبو اكس بريم ديالنا ديال تي كتساوي اش، غنخرجو هادشي يعني هي ناقص لاندا اش جذر 3 على جوج سينوس، يعني الاشتقاق تاع الكوسينوس هو ناقص سينوس جذر 3 على جوج تي بلس الاشتقاق تاع السينوس هو الكوسينوس، يعني مي فاش جذر 3 على جوج كوسينوس جذر 3 على جوج تي. غنعوضو بصفر. اكس بريم دو زيرو كيساوي هو سينوس زيرو، يعني ناقص لاندا جذر 3 على جوج سينوس صفر، حنا عارفين هادشي راه صفر، زائد مي فاش في كوسينوس صفر، سمحولي هنايا جذر 3 على جوج. اش كيساوي هادشي؟ كيساوي واحد. انطلاقا من المعطيات اللي عطاونا كيساوي واحد. هذا قلنا سينوس صفر كتساوي صفر، يبقى لينا غير مي هذا، يعني بانه مي اش كتساوي وكوسينوس صفر اش كتساوي؟ هي واحد، يعني هادي تبقى ليا مي جذر 3 على جوج تساوي واحد. اذا مي ديالنا اش كتساوي؟ هي جوج على جذر 3. مزيان، صافي وكنعوض هنايا. اذا هادي لقينا هي واحد تبقى هي هادي، وهادي شحال؟ جوج على جذر 3. مزيان، هذا هو الحل. بالنسبه للمعادله الثانيه اللي كتشبه، يعني هي المعادله اللي كتخرج لنا في اخر السي التي يحققها الشكل ولا الشحنه بين مربطين مكتف في ار ال سي، يعني كتكون عندنا رواشع مكتف. اذا المعادله اش مميزه هي ار كاري زائد واحد على جذر ال سي كتساوي صفر. اذا دلتا ديالنا اش كيساوي؟ بي كاري هي صفر ومكايناش بي ناقص 4 في ا سي ا هي واحد على جذر ال سي. سمحوا لي ال سي ماشي جذر ال سي. اش كتساوي؟ ممكن نكتبوها هي جوج اي على ال سي كلشي وكاري باش تعطينا هذه تعطينا هي ناقص 4، ولكن نزيد واحد الجذر هنا باش لا شرط نحصل على هادشي نيتي. اذا الحلول ديالي شنو هما؟ هو كيو ان اش كيساوي؟ ناقص بي هي صفر، يعني ناقص جذر دلتا، جذر دلتا هو هادشي يعني جوج اي على جذر ال سي كلشي على جوج اللي كيساوي اي في واحد على جذر ال سي. والحل الثاني سمحوا لي ناقص، والحل الثاني راه هو يا كيو دو كيساوي كيو ان بار اللي هو تولي هنا زائد وصافي. اذا الحل ديالنا كيتكتب بالشكل اكس كيو دو تي كيساوي لامدا كوسينوس اش واحد على جذر ال سي، يعني البارتي ايماجينير الجزء التخيلي
زائد واحد لا كونستونت واحد لا كونستونت فاش في سينوس جذر على ال سي في تي كلشي فاش في اكسبونونسيال الفا تي زيرو. لكن الفا بما انه الفا كتساوي صفر يعني غادي تكون هنا غير واحد. مزيان غنحسبو لي كونستونت فاش تي كيساوي صفر لامدا كوسينوس صفر بلس مي سينوس صفر اللي كتساوي عطاونا هما كتساوي كيو ام. غنحطو هي كيو ام يعني لا شارج ماكسيمال. هادشي كيساوي صفر يعني وهادي راه واحد يعني لامدا كتساوي كيو ام. نفس الطريقة غنحسبو سميتها مي ديالنا نحسبو الشقيق ديال هادي. الشقيق ديال هادي كي تي بريم كيساوي هو ناقص واحد على جذر ال سي في لامدا سينوس واحد على جذر ال سي تي موان بلس واحد على جذر ال سي في مي كوسينوس واحد على جذر ال سي تي. مزيان ونعوضو بصفر. دونك لا عوضنا بصفر كيو بريم دو تي إيكال زيرو كتساوي هاد لو تيرم غيمشي يبقى لينا غير هذا واحد على جذر ال سي فاش في مي اش كيساوي صفر. اذا مي كتساوي صفر. المهم هو في الاخر في الحل في الاخر غنلقاه هو كي تي يساوي كيو ام كوسينوس واحد على جذر ال سي